260 مليون. صافي سير الله يسخر لك، راه مازال غادي. 300 مليون. 320 مليون. ولا 330 مليون. الجرام. 400 مليون. لا، غادي نشوفوا واش حتى تكون نيزك، لما 500. كتنيزك راه ترد لي فلوسي. خذوا. راه 200 درهم الجرام. مليار دولار. سير الله يسخر. المهم الاخوان، كما كتلاحظوا، واش شفتوها؟ واش شفتوا شنو هو اللي كاين ليه؟ وشوفوا، كنا كنبحثوا على الاحجار النيازيك وحنا نتلاقاو واحد 200 درهم شاده البرد هنايا، يعني لما طاحت طلوع. وشوفوا الاخوان، كنا نبحثوا على الاحجار النيازيك وحنا نحصلوا على النيزك وحصلنا على حتى 200 درهم. 200 درهم ها هي كما كتشوفوا فيها، ها هي مراط بارده. شوفوا، رباله باقا جديده، يلا طايحة لشي واحد دابا. مع اليوم كاين السوق، ها هو السوق عامر هنايا، يعني طايحة لشي واحد هنايا وجابها البرد هنايا. شفتوها؟ حنا نحصلوا على شي نيزك، حتى هاد النيزك تا هو يلا حصلت عليه. كما كتلاحظوا الاخوان، اش دار لكم الاخوان؟ الزهر ديالنا كبير، الزهر يهرس الحجر. اليوم جي نقلبوا على الاحجار نيازيك وحنا نتلاقاو حتى 200 درهم كدور هنايا. البيري ها البيري كوزيني. المهم الاخوان، تحية لكم ومرحبا بكم. البحث عن النيازيك والبحث تاع الاحجار نيازيك تيكون فيه قشرة الانصهار. اخوان، كنا نبحثوا عن النيازيك وحنا نتلاقاو 4000، 4000 شاده الشوك وراه كاين البرد. هادشي علاش كيفاش تا جات هاد 4000 هنا؟ راه كاين الخلا والقيفارنات. شي واحد كان كيدور هنايا وطاحت ليه هاد 4000 وبقات كتدركش حتى شدها البرد. شفتوها؟ هاي شادها البرد، شو هي باغا تطير ولكن البرد كيقلب فيها. اخوان، كيفاش هاد 4000 جات هنايا؟ حنا كنا كنبحثوا على النيازيك وحنا نتلاقاو 4000 باقا جديدة، يعني طاحت شي واحد وبقى جابها البرد حتى هنايا. ولكن راه كاينين الديور راه بعاد شوية وكاينين الطرقان من هنايا، يعني طاحت شي واحد منا في الطريق وبقات كتدركش حتى شدها البرد هنايا. ايوا ديال من هاد 4000 يجي يديها، اللي كانت ديال شي واحد يجي يديها، ها هي فيناي، ولكن هادي ديالي انا حيت حلال عليا. اش ظهر لكم الاخوان؟ ها هي شادها البرد باغا تطير وما لقات كيفاش تطير. ايوا اش ظهر لكم الاخوان؟ اخوان السلام عليكم. واش ما عارفين ريوسكم؟ راه النيازيك غلى من الذهب ب4 المرات و5 المرات و6 المرات. واش عرفتوا النيازيك تكون عندها واحد القيمة كبيرة، كتوصل القيمة حتى 10000 درهم، حتى 6000 درهم، حتى 5000 درهم، ولكن على حسب النيازيك. النيازيك راه فيهم من كاين ديال المريخ وكاين ديال القمر وكاين ديال الفضاء وكاين ديال الكواكب، يعني كل نيزك الثمن ديالو. كاينه 250 درهم وكاينه 10000 درهم وكاينه 6000 درهم وكاينه 5000 درهم على حسب النيازيك. كاين ال chondrite، كاين الكوندر، وكاين النيكل، وكاين les météorites، وكاين ال pallasite، وكاين ديال مارس. النيازيك اللي غالية بزاف هو ديال القمر وديال المريخ. نيزك حديدي، les météorites قمري ولا ديال المريخ اغلى نيازيك. كيفاش نكتشفوا المعلومات تاع النيازيك؟ اول حاجة الاخوان، خص يكون عندك مغناطيس. مغناطيس فاش كي نيازيك فاش كتلصق فيها المغناطيس كيجي فيه واحد الجاذبية، يعني الا لصق فيها المغناطيس راه مزيانه. ثاني حاجة هو المبرد، كنبردوا الحجرة من الفوق لا خرجت كتلمع بحال الشكل ديال النقره راه مزيان. ثالث حاجة هو الخل، الخل كنخويوه في البلاصة اللي حكينا، خاصو ما يديرش كشكوشه، يعني الا ما دار لك كشكوشه ما حتى شي حاجة راه مزيان. رابع حاجة هو الميزان، كنعبروا الوزن ديالو ونشوفوا قشرة الانصهار. لا كانوا هادو كاملين كتجيبها المختبر ديال اكادير كدير ليها الفحص باش تعرفها واش نيزك ولا ماشي نيزك، ولا كانت نيزك راه غادي تخلص على حسب النيازيك. والتحيه لكم وما تنساوش ديروا شي متابعه.